Welcome sir to our restaurant. شو يريد اكل اليوم؟ عندكم هني في ال menu omelette egg double fire. موجود. بدرهم؟ ايوه، درهم ارباب. شو هذا؟ هذا اومليت بيض. خلينا نجربيه بواحد. واحد omelette egg double fire. بدرهم، ليش ما نجرب يعني؟ الحين يجي. Okay. Show time. Omelette egg double fire جاهز. كل شيء يتصور الا البيضه، بس الصراحة ال show خطير. شكرا ارباب، وهذا فاتورة مال انت. 200؟ ليش؟ Omelette egg double fire 1 درهم، show مال انا 199. زين، انا ما طلبت show. انت صور. صورت. نزل. نزلت. الف مبروك، easy trend ان شاء الله. شو مشكلة ارباب؟ روح جيب لي مي، نشف ريقي. يريد ماي تسونامي double ice. تسونامي هيدز. ما show، ها في show بعد يجي.